الإخصاب قصة ملحمية لنطفة واحدة تندمج خلالها مع عروس أنثوية لتشكيل بيضة مخصبة تعد بداية كل فرد منا، وتحمل الصفات الوراثية للأب والأم معا، تتطلب نحو 24 ساعة لإتمامها. في أثناء الاقتران يدخل المهبل حوالي 300 مليون نطفة سابحة ضمن سائل منوي مكون من مفرزات الغدد الملحقة بجهاز التكاثر الذكري، ونطاف تشكل ما يقارب 10% من حجمه الكلي. يعد السائل المنوي المقذوف مخصبا لدى احتوائه على 39 مليون نطفة كحد أدنى، بحجم كلي لا يقل عن 1.5 مليلتر. يهلك الكثير منها في المهبل بسبب بيئتها الحمضية أو لتشوه في مظهرها وحركتها، إلا أن قلوية السائل المنوي والعناصر الملقية فيه ستسمح لبقية النطاف والتي تشكل 1% من النطاف المقذوفة بدخول عنق الرحم. يعاني عنق الرحم من تبدلات تبلغ أقصاها زمن الإباضة، حيث ينفتح تدريجياً ويزداد إفراز وترقق مخاطر تحت تأثير الهرمون المهيئ للإلقاح الإستروجين. بعد اجتياز النطاف لعنق الرحم تدخل جوفه لتجد خلايا الدم البيضاء متربصة متأهبة، معتبرة إياها غزاة غير مرغوب بها، فتقوم ببلعمة آلاف إضافية منها. تستمر النطاف المتبقية في رحلتها إلى نفير فالوب، يساعدها في ذلك قوتها الذاتية وتقلصات الرحم الناشطة بفعل الأكسيتوسين المفرز في أثناء الجماع والبروستاغلاندين الموجود في السائل المنوي. عند وصول النطاف إلى منطقة البرزخ، وهو الجزء الضيق المستقيم من نفير فالوب، تضعف حركتها وتتوقف مسيرتها لتستعيد نشاطها وقدرتها على الحركة عند الإباضة. ولعل ذلك بسبب الجواذب الكيميائية التي تنتجها خلايا الإكليل المتشعب، فتسمح النطاف إلى منطقة الأنبولة، وهي الجزء المتسع الملتوي الذي يلي الصوان مباشرة حيث يتم الإخصاب. يحتوي الجسيم الطرفي للنطفة على أنزيمات حالة تمكنها من حل البنى التي تعترضها واختراق الطبقات التي تصادفها. فبعد حدوث تفاعل الجسيم الطرفي ينطلق الهيالورونيداز حالا للروابط بين خلايا الإكليل المتشعع، ما يؤدي إلى انتثارها وتباعدها، ما يمكن النطفة من الاندساس بينها والعبور نحو المنطقة الشفافة التي تشكل درعاً من البروتين السكري والذي يحيط بالخلية البيضية الثانوية. تقوم الأنزيمات المفككة للبروتين ومنها الأكروسين بفتح ممر للنطفة في المنطقة الشفافة وصولاً للخلية البيضية. يؤدي تماس رأس النطفة مع الغشاء البلازمي للخلية البيضية لإطلاق أنزيمات الحبيبات القشرية التي تغير من نفاذية المنطقة الشفافة فتجعلها قاسية، وتثبط المستقبلات النوعية الخاصة بالنطاف لتمنع استمرار اختراق نطاف أخرى لهذه المنطقة. كما يتشكل غشاء الإخصاب مسببا تلاشي الخلايا والنطاف المحيطة بالخلية البيضية الثانوية، وبذلك تحول تلك الآليات الثلاث دون تعددية النطاف. يتم اتحاد غشاء الخلية البيضية الثانوية والغشاء الذي يغطي مؤخرة رأس النطفة،
فتدخل نواة النطفة حيول الخلية البيضية، ما يؤدي إلى انفتاح نواة النطفة وانتشار المادة الوراثية ليحيط بها غشاء جديدا مشكلا طليعة النواة الذكرية. كما تستأنف الخلية البيضية الثانوية انقسامها المنصف الثاني مطلقة الجسم القطبي الثاني، وتنضج متحولة إلى بويضة ناضجة تنتظم صبغياتها في نواة حويصلية الشكل تعرف بطليعة النواة الأنثوية. تتقابل طليعتي النواتين الذكرية والأنثوية في مركز البويضة، ويحدث الاندماج النووي لتتشكل البيضة المخصبة التي تحوي 23 شفعا من الصبغيات، معلنة بدء مرحلة التشطر. تتطور البيضة المخصبة إلى مرحلة الخليتين، ثم مرحلة الخلايا الأربع، لتصل مرحلة 16 خلية، ومن ثم التويتة بعد 4 أيام تقريبا. تصل التويتة إلى لمعة الرحم وتتشكل الكيسة الأريمية. تختفي المنطقة الشفافة ويبدأ الانغراس في مخاطية الرحم في اليوم 7 من الإخصاب. يحصل التعشيش في اليوم 10، حيث تصبح الكيسة الأريمية محاطة بكاملها بالمختلط الخلوي. تتابع المضغة تطورها ويتنامى الجنين منبئا بمخاض جديد.